الجزائر الاردن، مازلنا هذا الماتش ما فيهش نقاش. يعني باش نكونوا واقعيين، كما نهضروش في الماتش اللي فات وما على باليش انا وشنو الماتش الجاي مع النمسا، هادو كامل خلونا منهم، نهضروا بكل واقعيه. هذا الماتش ما فيهش نقاش، la victoire. شوف، يا تربح يا تربح، ماشي يا تربح يا تعادل، يا تربح يا تربح. دبر راسك بيتكوفيتش، بيتكوفيتش اللاعبين، دبر راسك، خلطها تصفى. الماتش هذا الجزائر الاردن ما نرضاوش باقل من 3، كاش تحت 3 ما نرضاوش خويا. 3 وطلع، 3 وطلع من الاخر، parce que هادو على كل حال تقدر تشوف هادو الاردن لاول مره يتاهل بالمنتخب المحلي. يعني واقعيا نهضروا، واقعيا وكرويا، بالمنتخب المحلي نربحوهم اللي كان يدربوا مجيد بوقرة، à l'aise مرتاحين. ما message بيتكوفيتش وللعابه، ما نهضروش بزاف، هذا الماتش حسبونا به، ومن بعد كي يخلص الماتش هذا نقدروا نهضروا على تاع النمسا. النمسا ما نهضروش عليه. عندك هذا الماتش الاردن جاي باش يربح. علاش باش يربح؟ parce que هو تان خاسر الماتش مع النمسا. باش نكونوا واقعيين، والله باش نكونوا واقعيين، انا الماتش تاع الارجنتين والله زعفني، والله زعفت، mais bon ما عليناش. كي تجي تشوف les détails واش كاين واش ما كاش واش صرا في الماتش، تقول اي فريق كان في بلاصتنا تصرى له هكذاك ولا تصرى له ما اكثر، ما باش نكونوا واقعيين. المهم هذا الماتش الجزائر الاردن ما فيش نقاش كاع، ما فيش كاع نقاش.